ايه ده؟ انت بتاخد شوكولاته؟ لا، انا بنام على البلاطه. ايه ده؟ انت بتاكل كيكه؟ لا، دي سفنجه. ايه ده؟ انت بتاكل بوزو؟ لا، انا باكل شيبسي. ايه ده؟ انت بتاخد شوكولاته؟ لا، انا بنام على البلاطه. ايه ده؟ انت بتاكل كيكه؟ لا، دي سفنجه. انت بتاكل بوزو؟ لا، ده هو اللي بياكلنا. ايه ده؟ انت بتاكل كيكه؟ لا، دي سفنجه. ايه ده؟ انت بتشرب الميه؟ لا، انا بنقط الميه. ايه ده؟ انت بتاكل مكرونه؟ لا، انا باكل مارادونا. ايه ده؟ هو ده باب؟ لا، دي شباك. ايه ده؟ انت طالع السلم؟ ايه ده؟ هو ده بحر؟ لا، دي ميه. ايه ده؟ انت بتاكل وانت نايم؟ لا، انا باكل وانا صاحي. ايه ده؟ انت حاطط البالونه في بقك؟ لا، دي كاميرا مراقبه. انا بقى ايه؟ اشيل حته الفرخه دي في الثلاجه واكلها بكره. ايه بقى؟ هروح اشيلها بقى في الثلاجه وناكلها بكره. عشان بقالنا اسبوع ما عملناش حاجه. انا بطني وجعاني وبقالي كتير كده بذاكر، عيني وجعتني، هروح اشوف فيه ايه في التلاجة. اروح اكلها. ده انا نمت كتير قوي. اروح بقى اكل حته الفرخه اللي في الثلاجه. افتح بقى اكلها، ده انا صاحي ميت من الجوع. ايه ده؟ يا ولاد الحراميه، فين الفرخه؟ وربنا ما هسيبكم. جامدة اوي. وربنا ما بس انا كنت فيها صغيرة بالعض، اقوم بقى احلي بكوباية بيبسي. ايه ده؟ انت بتنفخها؟ لا، انا بفسيها. ايه ده؟ هو انت لازقها في بقك؟ لا، انا زقه في وشي. يا ابني ما تاكلش الدوريتوس ده، حراق عليك. مالك دعوه. ماليش دعوه. ميه ميه ميه. احسن. ايه ده؟ انت وقعت؟ لا، انا نايم.